السلام عليكم، كي دايرين احلى متابعين؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير. العزيز الغالي، تتعاودوا رمضان بالصحيحه والهنا مع العائله. لاباس عليكم؟ نتوما بخير على خير؟ ميماتي، خوتي، خواتاتي، كلشي بخير؟ تتعاودوا؟ ايوا اختكم خدامه على ولادها، كتغسل الماعن. كاين عفرك يا خوتي، الله يا خوتي. وهاد العيد شحال تيخلي، هاد رمضان شحال تيخلي ديال الماعن. انا خدامه يا خوتي. واش تعاودوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير. صحيح. ها انتم خوتي، ال potager عامر بالماء. راني خدامه دايرة المجهود، ما تقولوش راني ما دايراش المجهود. خليو لي التعاليق الزوينة، كيهموني التعاليق ديالكم. الله يحفظكم ليا يا احلى متابعين، وشكرا على الدعيوات الزوينين ديالكم. الله يسهل عليكم اخوتي، الله يحفظكم. انا كاع كنشوف الدعيوات الزوينين ديالكم وكنشوف الكومنتات الحلوين بحالكم، والله يحفظكم ليا يا احلى متابعين. انا راني خدامه اخوتي، بنتي كتهز تقدم ليا المساعده، كتقول لي شنو، انا كنضحك وكنشوف فيه، كتقول لي شنو ديري؟ غنخبطك بها الراس، تعطيني الكسر. شدي شدي شدي. خدامه كنزرب، قلت لها طلع لي الدم، كنكون اوني محنة، راني معذبة يا خوتي. لا خوتي، قولوا لي، جبت هاد البوديزه هادي ديال الماعن، كنغسل منها حتى الماعن، كتعجبني تغسل الماعن. ايوا راها تقادات خوتي، يعني تمايا مع ديك العلاقة عمرتها خوتي. بزاف ديال الماعن تيوليو في هاد رمضان، تبارك الله، طيبي غير وجبة ولا جوج، بزاف ديال الماعن. ايوا الحمد لله خوتي، صحيحه وهنا، وان شاء الله راحة البال هو شي فايته خوتي. وهنا انا غسلت الميلات، وهنا هاد الليلة هادي راه جايين عندي خوتي، الله يخليهم ليا والله يحفظهم ليا. راني كنغسل الماعن وكنغسلهم فرحانة خوتي، والله الا فرحانة. شوش كندير ال potager، كنبرد فيه غديت الفرحة، كنغسل بالماعن وفرحانه يا العجوزة. غايب جاو عندي خوتي، الله يخليهم ليا والله يحفظهم ليا والله يحفظكم خوتكم والله يحفظكم عائلتكم زوينة. جاو عندي خوتي وفرحوا بيا وجلسوا معايا شوية ايوا رانا جالسة شربت الماعن، حيدت المعدة من ال potager. هاد الوقيته راني كنت صايب عشان خوتي، طايب طايب، حاطاه انا غنوريه معاكم. طيب العشاء هذا saucisse جابوا ليا الراجل، باقي ما طيبتوش. حتى خوتي هنا راه كطيب في الدجاج، باقي غير ما حمرتوش. هذا خوتي البرقوق، حتى هو طيبت شوية البرقوق خوتي. جاو عندي خوياتي وفرحوا بيا والله ينورهم. هذه الكبيده عاد سيبتها مع الدجاج، سعدات اللي عندي الكبيده، تحية الكبيدات. ايوا هنا خوتي كدرت الحيمات في الكوكوط الصغيرة، ها نتوما مالي الخير. طيبت الحيمات جاو زوينين مروقه على قدي بحال الحباب، نتوما مالي الخير. وهنايا هاد الكوكوط كطيب فيها الدجاج، درت جوج فريجات ديال الدجاج. راني فرحانة فرحانة كنشطح، جايين عندي خوتي راني طايره بالفرحه. شكون اللي كيجيو عند خوتو وكيفرح العزاز؟ فرحانة بيهم. جاو عندي خوتي، عيالات خوتي مساكن، وفرحانه بيهم العزاز. انا راني خدامه مع هاد الفراج حيت قسمتو على جوج، الاخر تا هو قسمتو على جوج باش تدخل فيه المريق. ايوا جا شي زوين، ضحكنا ونشطنا وتجمعنا شوية وتعشاو مساكن معايا. لا قسم الله غير على قدي خوتي. بقيت كنرعى بوشات ربي، غير فقيرة غير على قدي. تعشاو معايا شوية ومشاو مساكن، علاش قدك. واخا رمضان اخوتي ما كيقدش بنادم ياكل، ولكن مزيان يتجمع بنادم. هانتي عاد درت الكبيده صافي، عاد دغمرت فيها ديك المريقه، وليت رديت هذاك الدجاج شوية لاخر، خرج لاخر شوية يعاود يطيب شويه، وهذاك طاب راني حيدته صافي. هذا طاب خوتي حيدته، كان غيطيح ليا من يدي. هذا طاب خوتي حيدته، وعاود درت الاخر عاوتاني حتى هو حيدته. ايوا انا غادا معاه بشوية بشوية خوتي. انا راني غطيته خوتي على باش ما يبردش، كنعاود حمرته في الفران. هنا هذا شوية اللوز خوتي قرملته حتى هو، حمرته حتى هو في الزيت. هنا رديت ديك الكوكو حامضه خزيتها تصيص. بنتي لاحت الماعن قالت لي لوحي هاد الماعن ما عندنا ما نديرو بهم سالينا. وهنا يا خوتي انا كنوريكم هنايا صايبت شوية ديال الصفوف حليوات، صايبت شوية الحلوة في الطباصل، شوية الفاكهة ولا طبيسيل في طبيله، شوية الصفوف خوتي في الطبيصلات، وهذا بطبيعة الحال شوية ال dessert. وهذا الخبيز جبت الخبز راه هو حدايا تمايا. وصيفط اخوتي علاش قديت تعشاو معايا خوتي، الله يخليهم ليا، الله يخلي لكم خوتكم. ايوا هنا النهاية، انا غسلت الماعن من بعد العشاء، غسلت الماعنات تعشاو خوتي مساكن مشاو بحالهم، وغسلت الماعنات خوتي ديالي صافي. هادشي اللي كاين العزاز. الله يخلي لكم نتوما خوتكم، ويخلي لكم العائلة الحلوة، ويخلي لكم خوتكم العزاز، والله يعطيكم مناش تعطيو. تفاعلوا مع الفيديوهات وديروا اللايكات، والله يحفظكم ليا احلى متابعين. كنشوف الكومنتات ديالكم، راكم عزاز وغالين. ايوا هنايا غسلت ثاني الماعنات خوتي، ايوا رتبت كل الماعنات في بلايصاتهم. ايوا هادشي اللي كاين حبابي، كنشارك معكم من غيري، والله يحفظكم ليا نتوما عزاز وغالين. ما يمكنش ما نشاركش معكم كلشي، كنشارك معكم حياتي وما فيها. هنا راه بنتي كتصورني جالسة كتضحكني، ما كندورش عندها كنميك عليها، راني كندير راسي بحال اللي ما كايناش معايا. كدير راسك بحال اللي ديروا لايكات واشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش ما قالت لي ديري راسك بحال اللي صامكه، راني شوف جالسة تنشطح بالعاني باش ما نديهاش فيها وما نتسوقهاش. انا ما كايناش واخا في جيبي ثقيل. شنو دايرة؟ كانت دايرة التقاشر ديال خويا. ما عرفت. هنا جالسة كنشطح، زرت راسي زعما ما كنتسوقهاش، زعما ما تهضرني ما نهضرها. هذوك الماعن كلهم غسلتهم، غسلت الماعنات كاملين خوتي ورتبتهم بلايصتهم. وجاو عندي خوتي، فرحت بزاف ملي جاو عندي خوتي. الله يخلي لكم العائلة ويخلي لكم خوياتكم. الحمد لله عندنا العائلة تطلع علينا وعندنا الخوت. انا كنهدي لكم هاد اللويمينه، كنهدي لكم اخوتي هاد اللويمينه. الله مرحبا بكم عندنا، ينوركم العزيز. ايوا اللي كان متابع ديالي في القناة مرحبا به، واللي عايز يكتشف القناة ديالي حتى هو جديد مرحبا به. مرحبا بكم جداد وقدام وداخل المغرب وخارج المغرب، نحبكم جميع الدول احبابي. الا كنتي قديم دير like، كنتي جديد دير like. مرحبا بكم اخوت كاملين، تحياتي لكم، نحبكم ونحبوكم ونموتوا عليكم العزاز. ايوا اختكم راه جالسة راه حادقه، يعني مشاو زعما خوتي وخلاوني فرحانة، يعني جمعت زعما ال potager. وصلت قلت لكم راه باقي على غلاي. يلا بالسلامة عليكم، والفيديو اخر ان شاء الله. تهلاو، bye bye، الله يحفظكم، رمضان كريم.